رايح فين يالا؟ راح اجيب طلبات لامي. تسحب كده ليه؟ مش بسحب. طب مش هتاخد فلوس؟ فلوس ايه؟ مش عشان تجيب طلبات؟ حاجة فلوس. هتحس كام؟ 100 جنيه. انا سهت من طلبات امك دي. امسك هات. وبعد ساعتين هو الواد فين؟ ده من الصبح وانا بدور عليه. هو مش رايح يجيب لك طلبات؟ طلبات ايه؟ انا مش عاوز اي طلبات. اخد مني 100 جنيه هو مش شايف الواد ده فين؟ وال 100 جنيه في ايه؟ انت فين يا صايع؟ فين ال 100 جنيه يالا؟ استنى انت بال 100 جنيه بتاعتك دي؟ كنت بدي الشهر للمدرس. والله وال 100 جنيه فين يالا؟ 100 جنيه وبعدين بقى رحت فين؟ شفت بقى؟ مش انت كنت عاوز الكريم ده؟ جبته. طلع بيجيب الكريم. طب ما 100 جنيه؟ ما انا جبت الكريم وباقي ال 100 جنيه كملت عليها ودفعت الشهر. شهر مين؟ شهر المستر خالد. بس المستر خالد امه لسه متوفيه النهارده. وهو بقى فاضي ياخد الشهر؟ لا بابا، ما انا كنت بعزم طلعتها لله. لله؟ انت هتقولي ال 100 جنيه فين؟ ولا لا خلاص، قلبي الكيلو انت هيصل الحقيقه فجبتها ب 5 جنيه وبقى ال 100 جنيه صرفتها.